قال لك اللي ما عندوش خديجة كتبها في الحيط. هاد السيد كتبها في الحولي، ولا دابا الحولي تشري تكتب فيه السمية بحال الخاتم، بحال شريتي شي حاجة بغيتيها cadeau ولا مزيان. ولكن ماشي هذا هو المهم. المهم اللي بغيت نقول انا في هذا الفيديو هذا هو اللي قادر يتعاون مع شي واحد كيعرفو مسكين محتاج ولا يتامى ولا اللي خاصو المعاونه، يتعاون الخوت. قال لك الدال على الخير كفاعله، فهمتي؟ كاين يقدروا الناس اخرين يقدروا مثلا يعاونوا، يقدروا مثلا الناس اخرين يشريو لشي حد اللي ما قادرش يشري، فهمتي؟ راه عيد ودايز، فهمتي؟ راه الدنيا كلها ودايزه، ماشي غير العيد. وحاجه اخرى نتمنى من الله عاوتاني ما يخرجوش عباد الله بداو التصاور يصوروا العيد، صورني كنشوي، صورني كندبح، صورني كنعلق الحولي. راه كاينين الناس مساكن اللي ما واصلينش يشريو الحولي كاع، يعني بلاش ديك التصاور دوك الفيديوهات، الفيديو هذا يتبارطاجا باش على الاقل بنادم يحيد هاد العادة هادي اللي خايبة.